الشاي يا استاذ سلام. شكرا. عفو. بس حضرتك ما قلتليش يعني انت منين في ليبيا؟ بنغازي. اجدع ناس والله. بس حضرتك بتتكلم مصري كويس قوي. ما انا كنت باجي مصر كتير. انا اسف بس هو حضرتك قعدت ليه؟ يعني انا اسف في السؤال. لا ولا اسف ولا حاجه، انا عملت شاي لنفسي معاك. قلت يعني لو حضرتك عايز ترغي طالما انت قاعد لوحدك هنا وانا قاعد لوحدي تحت، قلنا هنونس بعضينا يعني. بعدين على فكره البنسيون ما فيهوش الا انت. وهو ليه بنسيون ما فيهوش الا انا وانت؟ عشان بنسيون معفن. ليه حضرتك بتقول كده؟ ما هو بص، بنسيون ده انا اللي مسؤول عنه، انا اللي ماسك كل حاجه هنا، انا اللي ماسك الاداره، انا اللي بعمل الشاي والقهوه، انا اللي بكنس، انا اللي بسكن الناس ده ان جم. مش عاوز يبقى معفن. انت مش حاسس ولا ايه؟ لا تمام حاسس. على فكره الناس مساعده ابره، يعني حقنه، يعني واد متطفل، مسخناتي، مفرقعاتي، كل الحاجات دي حاجه معفنه كده كشخصيتي يعني. هو ليه حضرتك بتقول عن نفسك كده يا استاذ سعد؟ حضرتي ايه يا عم؟ يا عم قول لي ابره ابره. انت بقى ها وراك ايه؟ لا انا ما وريش حاجه. لا ما اقصدش، انا اقصد يعني ان وراك حوار. يعني انت ما اسمكش سلاف راجل، انت اسمك حسين عبد الرحمن عودة. ايوه، حسين عبد الرحمن عودة. بتلف وتدور انت على الفاضي. انا مش هتكلم في اي حاجه غير لما اعرف انت ازاي عرفت انا مين. هقول لك بس بشرط ترمي لي كل اللي في علمك، والا هيكون في زعل مع بعضين. انا ما عنديش حاجه اخبيها. بما انك عرفت انا مين فهحكي لك عادي، بس الاول قول لي انت ازاي عرفت انا مين؟ للامانه بقى زي ما انا قلت لك، انا راجل حقنه، يعني راجل فضولي حشري فاضى بعيد عنك. لهذا الامر انا اتجسست عليك. ايوه اتجسست على مكالماتك، اتجسست عليك وانت بتكلم البنك، وسمعتك وانت بتقول لهم اسمك، وما عرفتش تسلك معاهم عشان ناسي بيانات بطاقتك. اديني قلت لك انا عرفت منين. انت بقى ايه حكايتك؟ انا كنت شغال مهندس بترول حوالي 6 سنين كده. طلعت ليبيا ضمن بعثة مع الشركة عشان نحل شوية مشاكل في حقول البترول والغاز اللي هناك. في الوقت ده كان الأوضاع في ليبيا مش مستقرة أوي، فواحنا شغالين هناك حصل انفجار كبير أوي. مفوتش بعدها غير بعد 20 يوم. لقيت نفسي في وسط عيلة كبيرة أوي، كانوا ناس طيبين جدا. قالوا لي إن هم لقوني عند شط البحر، بس هم لقوني هناك ليه أو كل ده حصل إزاي محدش كان عارف. المشكلة الأكبر أنا ما كنتش عارف أنا مين، مش عارف أنا جيت هنا إزاي، مش عارف بلدي إيه، مش عارف أي حاجة خالص. لما ابتديت أفوق وأتكلم معاهم قالوا إني من لهجتي إن أنا مصري، بس برضه ما كنتش فاكر أي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي أنا كنت فاكرها هي الصورة دي. دي صورتك وانت طفل؟ لا، دي صورة بنتي نور. مامي يا مامي. يلا واحدة كمان. مامي ثانية يا نور، بأكل أختك. يلا واحدة كمان. مامي عايزة إيه يا نور؟ استني. برافو. أقول لك على حاجة. جاية يا نور. ثانية واحدة. يا خرابي على زنك يا نور، عايزة إيه؟ وبعدين أنا مش قلتلك مليون مرة ما تمسكيش الموبايل؟ إيه الصورة دي؟ ليه بتسألي؟ عشان هي حلوة وعجباني. أنا هقولك هو مين، بس وعديني إن بابي مروان ما يعرفش. أوكي؟ اوكي أوكي يا نور؟
اوكي. انتي اسمك ايه؟ نور. ايوه، نور ايه يعني؟ نور حسين حسين عبد الرحمن عودة. هو ده بقى حسين عبد الرحمن عودة باباكي. نور، اوعي بابي مروان يعرف ان انت شفتي الصورة دي. لو عارف ان انت شفتي الصورة دي هيزعل مني قوي. ماشي؟ اوكي. هو انا غلطت ولا ايه؟ ولا قبلين فضلت مش فاكر اي حاجة غير الصورة دي لبنتي، بس هي من مين، ازاي، حتى اسمها ايه ما كنتش فاكر. لحد ما في يوم وانا بتفرج على برنامج على قناة مصرية لقيتهم مستضيفين ابن عمي مروان يوسف عودة. ساعتها بقى ابتديت افتكر الحاجات شوية بشوية، واما جيت دخلت مصر كانش معايا غير ورق الهوية الليبية والاسم الليبي اللي عملوه لي الناس اللي كنت قاعد معاهم هناك وقت الانفلات الامني. يعني الورق ده مضروب؟ اه. طب انت ناوي تعمل ايه؟ يعني هتكلم حد من اهلك؟ للأسف أنا أول حاجة عرفتها وأنا في ليبيا إن والدي توفى. حاولت أتصل بيه أكتر مرة كان تليفونه مقفول، ولما جيت أعمل بحث على النت أول حاجة طلعت لي كان عيلي الله يرحمه. قلت أتصل بمراتي لقيت تليفونها برضه خارج الخدمة، فقلت مش قدامي غير إن أنا أروح لابن عمي. هو أكيد هيبقى عارف مراتي وبنتي فين وهيساعدني في ده، لأنها لما رحت لها بيتها لقيت البيت اتهد ومالوش أي وجود. طب الفيس والانستجرام الناس دي كلها موجودة على الحاجات دي دلوقتي؟ دورت وما لقيتش أي حاجة. بعدين خد بالك أنا لسه جاي امبارح، وأنا عندي إحساس إن أنا لما هروح لابن عمي هو هيساعدني وإن شاء الله هلاقيهم. طيب هو فين مكانه بقى؟ مش أنت شفتني نزلت الصبح؟ ايوه. أو أنا بقى نزلت الصبح عشان أروح له عند بيته، ولما رحت سألت هناك في واحد من الأمن قال لي إن هو قاعد في الأوتيل بتاع بابا الله يرحمه. فندق بابا الله يرحمه؟ ايه ده؟ يعني مبروك عليك الفندق، يعني انت عندك فندق. طب وحياة ابوك الله يرحمه ما تشغلني معاك فيه يعني؟ ده انا ما يغركش منظري كده يعني، ده انا خبرة سياحية عالية جدا. على الاقل تبقى نجدتني من البنسيون المعفن ده. أكيد إن شاء الله أكيد، بس الأول أنا عندي شوية إجراءات كتير قوي لازم أعملها. يعني الأول أثبت إن أنا ما متش وعايش، وأطلع ورق رسمي ليا، وأعرف الناس إن أنا موجود. حاجات كتير قوي، بس متأكد إن شاء الله ابن عمي هيساعدني. طب انت ناوي تعمل ايه؟ يعني هتطب عليه فجأة؟ لا طبعا لا. أنا همهد الموضوع بالراحة يعني. هروح له فندق الأول، أقول له خبر مثلا بالتليفون إن أنا عايش، لأن أنا لو ظهرت قدامه فجأة كده ممكن يجرى له حاجة. طب بقولك يعني ما تاخذنيش في السؤال ده، هي مراتك مستنياك ولا اتجوزت؟ يعني لو سألت عقلي أقول لك هي اتجوزت، بس لو سألت قلبي هقول لك لا هي أكيد هتستناني. ان شاء الله ان شاء الله. ايه العمق ده؟ ايه العمق اللي انت فيه ده؟ ايوه يعني هي اتجوزت ولا لا؟ رحيل كانت ما بتحبش حاجة في الدنيا هدي، صعب عليها انها تتجوز من بعدي، مع اني سبتها صغيرة، بس هي صبورة وبتمشي ورا احساسها، فاكيد احساسها قال لها ان انا عايش. وانا عندي امل كبير قوي انها تكون مستنياني وما اتجوزتش. انا شبه متأكد. ماشي، خبر بفلوس. ما تنساش برضو ان البنسيون معفن.